Hello ladies, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم غادي نديرو un maquillage super facile. C'est pour les gens اللي par exemple جاتهم شي خرجه على غفله، par exemple غادي الخدمه ما مسالينش يبقاو يقادو الماكياج. C'est pour ça que déjà قديت عينيا و déjà برايميت déjà j'ai primé الايليدز ديالي العينين من الفوق، déjà درت لهم برايمر. دونك اول حاجه البنات، اول حاجه ديروها هو l'hydratation. Il faut jamais oublier d'hydrater la peau ديالكم. اول حاجه واهم حاجه اللي تقدروا ديروا غير l'hydratation و برايمر، وتقدروا ديروا بلاش عكر وتخرجوا. دابا غادي نديروا شويه ان ماكياج سوتونو باش نبانو شويه مزيان. الوغ ثاني حاجه البنات هو لو برايمر. Il faut toujours aller à des valeurs sûres. خاصكم تمشيو لشي ماكياج اللي ديجا نتوما مجربينو، ديجا عجبكم، ديجا مهم عارفين كيفاش تستخدموه. دونك انا غادي ندير دوبل برايمر. سيغت نتوما تقدروا ديروا غير ان سول، انا تندير واحد باش تعمر ليا لي بور ديالي بحال هكا. كنديرو بكاع البلايص اللي عندي فيهم لي بور انكلو لا زون ديالتي. و غادي ندير بيان سور ان برايمر اللي غادي يحبس ليا لو سيبوم اللي هو لو برايمر ديال هدى بيوتي مات بيرفكشن. غناخذ فيه شويه في يديا. نورمالمون هاد لو ماكياج البنات بلا الشرح ديالي ça va vous prendre maximum 5 à 10 minutes, mais vu que انا كنشرح لكم ça va prendre un tout petit peu plus. alors غادي ندير لو برايمر في لا زون تي également باش ما تيدمش comme ça. Après غادي ناخذ le fond de teint ديالي. donc انا j'ai choisi aujourd'hui le Lancôme teint idole. donc ما تكتروش البنات pour la journée، ما تكتروش le fond de teint وما ديروش les fonds de teint اللي هما haute couvrance، حيتاش les fonds de teint اللي هما haute couvrance غادي يبقى مسدودين لك المسام النهار كامل. دونك دوكو يقدروا يديروا لكم الحبوب، وسورتو الا كنتو كتستعملوهم chaque jour c'est pas facile pour la peau. Il faut laisser la peau شويه تنفس. donc je vais bien estomper mon fond de teint. après البنات ما استومبيت لو فون دو تان، vous remarquez que c'est un teint flawless اللي ما بينش بحال ما دايرش شي حاجه كثيره في وجهي. دابا غادي ندير لونتي سيرن. pour البنات اللي عندهم لي سيرن فيهم الكحل والزرق، il vaut mieux appliquer avant d'appliquer votre anti-cerne, appliquer un correcteur florange باش يحيد لكم باش يغطي شويه يدرق لكم شويه دوك لي سيرن. sinon si vous n'avez pas d'anti-cerne orange, vous pouvez de correcteur orange, vous pouvez utiliser غير العكر ديالكم، ولكن غير شويه كتمسحوا يديكم غير شويه وكتطابطيو وكتسخنوه بعدا هكا باش يسخن، باش لا ماتيير تسخن شويه. اي فو لابليكي جوست سور لا زون اللي فيها لو سيرن بحال هكا. كاينين الناس اللي عندهم هنايا في لي كوان لي زيل جوني في لي جوي ديال لابوش، كنديروا هادشي كامل قبل من لو فون دو تان باش تكون لا كوفرونس ديال لو فون دو تان. عاد ابري تكون لا كوفرونس ديال لونتي سيرن باش ما يبان لكمش. ابري انا جو في اوتيليزي قبل من لونتي سيرن ان بوم ا ليفر جاي من دكتور باو باش يهيدراتي ليا لي ليفر. علينا ما نبغي ندير ان ليبستيك سورتو الا كنتو كديروا العكره مات. دونك il faut premièrement à chaque fois le soir تحكوا لي ليفر ديالكم، يجعلكم ما ديروا غير شي طاط سنان فيها شويه ديال الدونتيفريس ودوزوا على لي ليفر باش تحيدوا دوك القشوره. والصباح بيان سور vous essuyez le tout et vous vous mettez un baume à lèvres avant de vous maquiller باش يرطبوا لكم لي ليفر وما يبقاوش لكم دوك لي كراكلور بين لي ليفر. donc انا je vais appliquer un tout petit peu d'anti-cerne les zones de lumière بحال هكا غير شي شويه. دابا تشوفوا شحال غادي يكوفري ليا هاد الشويه اللي درت. دونك غندير شويه د لونتي سيرن اي جو لانكوربور اولا كندمجو في لابو ديالتي. شوفوا لا ديفيرونس تعطي une très grande différence et une belle couvrance. alors غندير le nez, l'arc de Cupidon, le menton, عاوتاني العين الاخرى
و بيان سور ما نساوش الجبهه ديالنا. دابا غادي ندوزو لا بودر. دونك سورتو البنات الا كانت عندكم اون بو اللي هي ميكست اغراس او لا كان عندكم لي enfin le fond de teint الا كان عندكم لو فون دو تان كيدخل لكم في لي ريدول اوبس الا كان عندكم لو فون دو تان كيدخل في لي ريدول اسوريفو دابور بلي ما كاينينش بان لو فون دو تان ما داخلش في لي ريدول ديالكم عاد باش تبودريو. الوغ ما غاديش ندير بيكين باش ما ياخذش ليا الوقت بزاف. دونك غادي ناخذ بليبونج ديالتي شويه ديال لا بودر. انا جو مسوي ديجا اسوري بلي ما عنديش سميتو. غناخذ شويه د لا بودر اي جو بودر هاد لي زون سورتو. دونك غادي ندير عينيا هما الاولين. دونك كما قلت لكم البنات جي بيان بودري من تحت من عينيا. جو بودر لو ني و لو زيل دو ني حيتاش انا عندي بو ميكس اغراس. دونك بور لي بو ميكس اغراس البنات vous poudrez الوجه كامل. pour البنات اللي عندهم اون بو سيش vous allez poudrer uniquement le dessous d'œil ديالكم وجهكم لا باش ما يبانوش لكم دوك القشوره وباش ما يتقشرش لكم الوجه. سخفت طلعت في الدرج سخفت. الوغ لا دوزيام ايتاب البنات. دونك ابخي البنات غندوزو البرونزر باش ما يبقاش وجهنا كيبان فلات. غادي تاخدوا البنات غادي تاخدوا نفس البرونزر اللي استعملتيه. غتاخدوا بانسو وديروه في وسط العين. دابا جا دور الهايلايت. غناخذ هذا ديال غارينيور غير شويه باش يعطينا واحد اللمعه في الوجه. بالنسبه للبنات اللي عندهم ديجا الشفار غادي ديري ماسكارا. اللي بغات دير ايلاينر بحالي غادي دير ايلاينر. اللي ما بغاتش ما ديرش ايلاينر. انا ضروري من الايلاينر ضروري. فوالا. دونك كما قلت لكم البنات اللي عندهم ايلاينر اللي عندهم شفار غادي يديروا ماسكارا. انا غادي نلصق الشفار من بعد باش ما نطولش عليكم اكثر. غادي ندير اون بوش اللي هي غادي تكون شويه بيبس شويه باينه باسكو لو ماكياج كله تقريبا ما درنا والو. دونك غادي نديرو عكير يكون كيبان. اختاريت ندير هذا ديال بات ماغرات. بحال هكا. و غادي نديرو بلاشر اللي هو الفراجو. Et voilà, une petite touche ديال fixateur. غناخذ هذا ديال هدى بيوتي.
يكونوا سالينا. البنات اللي عندهم العوينات شويه صغيورين ما تكحلوش عينيكم، غادي ديروا غير قلم بيض. البنات اللي عندهم العينين كبار غادي ديروا الكحل ولا ديروا اون كولور نوار غير حتى لهنا وغادي توقفوا. المهم انا نسالي نلصق الشفار نسالي تحت عينيا ونعاود ثاني نتلاقاو. Et voici le résultat final. J'espère qu'il connaît comme البنات. Il est très simple, faisable en comme 5 à 10 minutes. Maintenant, je t'abonne sur ma chaîne ou sur bien sûr mon compte Instagram. Je vous laisserai le tout la barre d'infos. Je vous fais d'énormes bisous. Bye bye.